والله انا في بالي فيديو باش نهبطها غدوه، ما نجمتش نصبر، ما نجمتش نصبر. انا نحب نفهم هذايا وديع الجري ومش سي وديع الجري. سي وديع يقولوها لك ناس اخرى، انا ما نقولكش سي وديع، نقول لك وديع الجري. يعني انت كرئيس جامعه لكرة القدم راهو عندك هيكل رياضي معناها واقف عليه، ماكش رئيس جمهورية ولا رئيس حكومه. اذا كان انت تحب تولي ديكتاتور، ولي ديكتاتور خويا في دارك، ولي ديكتاتور في حومتك، ولي ديكتاتور مع اصحابك، مش تولينا ديكتاتور في جامعه تونسية كره قدم. انا ك espérantiste الشيء اللي قاعد تعمل فيه ما يشرفنيش. انا كان جيت، انا ريت كان جيت معناها شد l'Espérance ننسحب من البطولة يا معلم. يا اخي شنو مشكلتك انت مع جهة الساحل؟ هاك مرة شد l'Étoile، هاك مرة شد فرتها l'Étoile، عملت لها deux clans، خليتها اليوم تعاني معناها يعلم بها كان ربي، واليوم شاد الشابه. انا شابي راه، انا نتكلم خاطرني شابي باش نبداو واضحين. انا امي شابيه يا ما تعرفش الشابة ظهر فيك انت يا معلم. الشابة راهو ما شاء الله الرجال اللي فيها يعلم كان ربك سبحانه. اقل مثقف في الشابة قدك انت في الشابه، اقل مثقف في الشابة قدك انت قاري 4 مرات. يا اخي تحب تحرقها البلاد؟ وانا راني قاعد نلوم عليك لوم صغير ذي مش لوم كبير، خاطر ماذا بيا نتكلم برشا كلام ما نجمش، الله غالب ما نجمش، فهمتني؟ لوم صغير، لوم الكبير على قيس سعيد كرئيس جمهورية يشوف في الشيء اللي واقف على الامن القومي نتاع البلاد، يشوف في الشيء شعلتها البلاد يا معلم، شعلتها جهة الساحل الشابة. تو انا كلمت خالي غاديك ما نجمش يخرج من داره، الدنيا مقلوبة من الظلم اللي قاعد تعمل فيه في الجمعيات اللي في تونس يا معلم. ما فماش راجل في البلاد يوقفك عند حدك ولا شنو حكايتك؟ راهو فما تطبيق قانون، وفما التحايل على القانون، وفما الاجتهاد في القانون. انت لا طبقت القانون لا اجتهدت في القانون، تجتهد مع متاعك ومع ضدك تولي تتحايل على القانون باسم تطبيق القانون. مش باش تحرق لنا البلاد يا سي وديع. راه اذا كان انت على خاطرك soi-disant مستقل من السلطة السياسية، والوزير ما يحكمش فيك، والحكومة ما تحكمش فيك، ورئيس الجمهورية ما يحكمش فيك، راهو معلم الشعب راهو مش باش يسكت لك. ريض خويا، فتقت الشمال الغربي، طيحتها الجمعيات وهلكتها وهرتها وفلستها. شوف الكيف، شوف باجة، شوف يعني، وتوا شاد جهة الساحل، واللي يجي ضدك شد تفتقه.